في عظماء في التاريخ قربوا يتنسوا، مش لأن قصصهم كانت عادية، بل لأنهم كانوا عظماء بزيادة. فالتاريخ رغم إنه حكى عنهم لكنه في نفس الوقت خفى عمدا جوانب كتير تانية من سيرتهم، لأن أعدائهم ما كانوش بيتمنوا بس موتهم، كانوا بيتمنوا إن أسرارهم بطولاتهم وحتى أسمائهم تدفن معاهم للأبد. واحد من أهم العظماء دول قاد جيش كامل، هزم ملوك وفتح قارة كاملة وهو عنده 17 سنة، وهو اللي فتح بلاد السند والهند اللي هما الهند وباكستان حاليا، وأسس واحدة من أعظم الفتوحات في التاريخ الإسلامي كله. والمفاجأة الأكبر إنه مات قبل ما يتم 20 سنة. ولو بتسأل ده مين البطل اللي عمل ده كله في السن ده، فاسمه محمد بن قاسم الثقفي. وده مش فيلم ولا أسطورة، دي قصة بطولية حقيقية من أهم القصص في التاريخ الإسلامي، لكن للأسف دفنها الظلم. بس أنا النهاردة هحكي لك من أول سطر لآخر دمعة في حياة محمد بن قاسم. محمد بن قاسم اتولد في سنة 72 هجريا في مدينة الطائف، وبعد 3 سنين يتولى الحجاج بن يوسف الثقفي ابن عم محمد بن قاسم يتولى حكم العراق والمشرق كله. والكلام ده كان في عهد الخليفة عبد الملك ابن مروان، والحجاج كان ليه رأي مسموع وكلمة عند عبد الملك ابن مروان بسبب الحروب الكتير والمعارك اللي هو خاضها، وكان واحد من أهم أسباب تثبيت الدولة الأموية في الوقت ده، وكان مسؤول عن أكبر وأصعب منطقة في الدولة الإسلامية بسبب الثورات الكتير اللي هو خاضها. محمد بن قاسم نظرا للبيئة اللي هو اتولد فيها وإنه اتربى على إيد الحجاج، فهو كان بيفهم في السياسة والفقه، واتربى على الجهاد والانضباط، ودرس السياسة العسكرية، واتدرب على الرماية وركوب الخيل والقتال بالسيف رغم إن سنه كان 9 سنين. وكمان يقال إنه دخل معركة وهو عنده 11 سنة بس، خرج مع فرقة بعتها الحجاج عشان يحاربوا واحد اسمه عبد الرحمن بن الأشعث، وكان واحد من ولاة الدولة الأموية وقتها، بس هو أعلن تمرده على الحجاج وحتى على الخليفة عبد الملك بن مروان. وساعتها في ناس كتير انضمت مع عبد الرحمن بن الأشعث عشان كانوا ضد سياسات الحجاج، وكانوا شايفين إنه شخص شديد وقاسي، وبسبب كده جيش الحجاج يخسر المعركة، ويطلب الحجاج المساعدة من الخليفة الأموي عشان يروح بنفسه يحارب الأشعث، ويخسر عبد الرحمن بن الأشعث في المعركة دي. ورغم إن الحجاج هو اللي فاز، لكن عبد الرحمن بن الأشعث هرب، بس لما عرف إنه كده كده هيتمسك قرر إنه ينتحر قبل ما حد يقتله. الإسلام في الوقت ده كان في مكة والمدينة بس، وكان في غزوات وحروب كتير لنشر الإسلام، وكان في كذا محاولة لفتح بلاد السند والهند بس كلهم فشلوا. وفي سنة 89 هجريا الهند كانت تحت مملكة اسمها الدبيل، وكان ملكها اسمه داهر بن شام. وفي نفس الوقت كان في سفينة رايحة من سيلان اللي هي سريلانكا حاليا متجهة للعراق، اللي حاكمها هو زي ما قلنا الحجاج بن يوسف الثقفي. والسفينة دي بقى كان عليها هدايا للخليفة الأموي وأطفال ونساء مسلمات، وكمان تجار ودعاة راجعين من زيارات دينية. السفينة كانت ماشية على طريق بحري بيمر عبر سواحل بلاد السند والهند، واللي كانت تحت حكم الملك داهر بن شام. وفي الطريق السفينة كانت عند ساحل مدينة اسمها الدبيل، هجم عليها قراصنة هندوس تابعين لزعماء محليين. القراصنة نزلوا على السفن دول، نهبوها، خطفوا الستات والأطفال وسرقوا الهدايا اللي رايحة للخليفة الأموي. وبسبب صرخة واحدة بس قامت الحرب. ست وهي بتتألم وحاسة إنها هتموت خلاص، قالت بصوت عالي في استغاثة: وحجاجاه وحجاجاه، كانت بتندى على الحجاج علشان ينقذهم. ولما اتسجنت والخبر ده انتشر ووصل للخليفة عبد الملك بن مروان في دمشق، غضب جدا لما عرف ان السفينة اتخطفت من قراصنة تابعين لمملكة داهر. ولما عبد الملك طلب من الملك داهر انه يعاقب القراصنة دول، الملك داهر رفض واتهرب من الموضوع وقال انهم مش تابعينه رسميا فما يقدرش يعاقبهم. ورد الملك داهر بالطريقة دي كان اكبر غلطة. عبد الملك بن مروان امر الحجاج انه يتصرف بطريقته، اللي هي يا هيشن عليهم حملة، يا هيعمل عليهم حرب، يا هيحتل السند والهند كلهم، المهم انها هيكون طريقة لا تخلى من العنف. راح الحجاج طلع وقال: ان لم يكن داهر قادرا على ضبط مملكته فاما هو شريك في الجريمة او غير صالح للحكم. الحجاج اختار محمد القاسم هو القائد الحملة دي عشان هو كان من اكتر الناس اللي هو بيثق فيها، كان شايف ان الحملة دي محتاجة قائد حاسم عاقل مش متهور، قائد شاب عنده طموح. اختاره من صغر سنه وجهز له جيش مكون
من 6000 جندي، وكمان جهز له فئر مدرعة عشان الهنود في الوقت ده كان عندهم فئر مدرعة. منجنيق ضخم اسمه العروس. المنجنيق ده زمان كان عبارة عن آلة بتحدف قذائف لمسافات بعيدة جدا من غير ما تستخدم نار أو بارود. الأهم إن المنجنيق ده كان من كبر حجمه عشان يشتغل بس محتاج 500 بني آدم، انتوا متخيلين؟ كمان جهز له سفن بحرية عشان تعدي نهر السند. محمد القاسم جهز جيش وسافر من منطقة شيراز اللي هي موجودة في إيران حاليا، واتجه لساحل مكران اللي موجود في باكستان، ومن هناك دخل إقليم الديبل. وكان أول تحدي هو حصار قلعة ضخمة اسمها الديبل. الديبل يا عزيزي كانت قلعة محصنة جدا على الساحل، مجهزة بفيلة وأسوار عالية. محمد القاسم استخدم المنجنيق العملاق اللي هو العروس عشان يضرب الأسوار، وده كان شيء عبقري جدا لأنه جاب المنجنيق ده معاه في السفن. محمد القاسم كان عنده علم ومعرفة مسبقة للقلعة اللي هو رايح يقتحمها، وقدر إنه يحاصرها برا وبحرا. وبعد معركة عنيفة جدا قدر إنه يقتحم القلعة ويسيطر على المدينة. وخليك فاكر إن هو لسه عنده 17 سنة. محمد القاسم بقى بدأ يفتح مدن أكتر ويبني مساجد، وهو لسه برضه مفتحش السند والهند كلهم، بل مدن وأجزاء منهم بس. آخر حاجة بقى وهي المعركة الكبرى ضد الملك داهر. المعركة قامت عند نهر المهران. داهر جهز جيش كبير جدا فيه أكتر من 50,000 مقاتل، ومعاه فيلة ضخمة مدرعة. كان واثق جدا من النصر لأن جيش المسلمين في الوقت ده كان 6000 جندي بس. محمد بن قاسم قسم جيشه لكذا فريق، ونفذ كمين ذكي على جبهة داهر، وخلى بعض القوات تهاجم من الجنب وتشتت الفيلة، وهاجم هو من قلب الجيش مباشرة وقتل الملك داهر في أرض المعركة. طيب بعد ما انتصر في المعركة دي بقى، ودي كانت أصح حاجة هو عملها، إنه ما أمرش الهندوس إن هم يدخلوا في الإسلام وما هدمش المهابة بتاعتهم، بل دعا بالحسنى وبنى مساجد ومدارس. لم يجبر أحدا على الدخول في الإسلام، بل دعا بالحسنى وفرض الجزية بعدل. بعد ما فتح بلاد السند والهند واسمه اتخلد في التاريخ ونشر النظام، وناس كتير دخلت في الإسلام بسببه. وخليك فاكر إن هو لسه عنده 17 سنة، بس فجأة اللعبة السياسية دي اتقلبت عليه. طب ليه؟ الحجاج بن يوسف كان هو الداعم الرئيسي لمحمد بن قاسم، وكان بيحميه سياسيا وعسكريا. وفي سنة 95 هجريا الحجاج مات. بمجرد ما مات محمد بن قاسم فقد أقوى حماية ليه، ولما الحجاج مات جه خليفة جديد اسمه سليمان بن عبد الملك. كان بيكره الحجاج جدا لأن كان فيه خلاف بينه وبين أخوه كان اسمه وليد. الحجاج كان داعم لأخوه، وكان أي حد له علاقة بالحجاج حتى لو كان بطل أو شخص ناجح فكان في خطر. طب ليه سليمان انتقم من محمد القاسم؟ محمد بن القاسم كان محسوب على الحجاج. سليمان كان عايز يمحي أي أثر لسيطرة الحجاج على شرق الدولة، وكان عايز يعين ولاة جداد من طرفه بدل الناس اللي اختارهم الحجاج. وفي إشاعات تانية بتقول إن وقتها محمد القاسم بقى شخص شعبي جدا ومتواضع، والناس بقت تحبه أكتر من الخليفة نفسه. وفي روايات تانية بتقول إن بعض سكان السند بتشتكي من ولاة محمد عبد القاسم، مش هو شخصيا عشان هو كان طيب جدا جدا، فدي كانت فرصة سليمان ان هو يمشيه خالص. بعدها سليمان اصدر قرار لوالي العراق الجديد اللي هو صالح بن عبد الرحمن، وهو حبس محمد القاسم. شد الوثاق على محمد بن قاسم وابعثه ليه مكبلا بالسلاسل. تم القبض عليه وهو لسه بالسن، كبل بالسلاسل وتم ترحيله للعراق، وهناك اتسجن في مدينة وسط في العراق. الروايات بتقول انه تعرض لتعذيب شديد جدا في السجن، وبعد شهور من السجن والتعذيب مات محمد بن قاسم وهو عنده حوالي 20 سنة بس. مات مظلوم رغم كل الإنجازات اللي هو حققها، والجنود اللي كانوا معاه زعلوا جدا عليه وقالوا ان ده ظلم كبير جدا ليه. سكان السند نفسهم زعلوا لأنه كان عادل جدا ومنصف ليهم رغم كونه فاتح لبلادهم. وبس كده تكون خلصت حكايتنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش لايك وشير وفولو وسبسكرايب، والسلام عليكم.